Dr. Ala is a family doctor, and today she's gonna be talking a bit about music and the role of music in kids' life and how it contributes to them from a doctor's perspective. So just if you can start by talking in general about the benefits as you see it and the uses of music in general in their lives, in the kids' lives. Sure. Hi Alexa. Hi everyone. الميوزك أكيد وأهميتها بحياتنا هي هيك on daily basis يعني. اليوم رح نحكي أكتر علم وستاديز شو برهنت، بس ما بدنا ننسى إنه الموسيقى هي فايتة ب all our like details، إن كان in our body ولا بالطبيعة ولا بكل شيء بنعمله بحياتنا في موسيقى، لدرجة إنه نحن صرنا متناغمين يعني صرنا عايشين معها من دون ما نلاحظها أوقات. وهون بتجي أهميتها على الإنسان. يعني إذا بدنا نحكي in general، الميوزك عندها كتير أهمية على المود، على الانكزايتي ليفلز، على انه لها كالمينج افكت اكيد على الناس. واذا بدنا نشوف من ايمتى تستخدم الميوزك، مش هلا او من 100 او 200 سنه، الميوزك تستخدم بكتير مجالات من آلاف السنين. يعني إذا بدنا نعطي هيك جنرال اكزامبلز مش بس على الهيلث، بنروح مثلا على الميليتري سيرفيسز، بنشوف إنه العسكر بحطوا لهم موسيقى معينة كرمال يحمسوهم، يزيدوا لهم ثقتهم بنفسهم. بالسبورتنج ايفنتس بنشوف انه على طول في ميوزك كمان كرمال يزيد الحماس. بنشوف اذا بدك in our daily lives بنفوت على المولز، على طول في ميوزك كرمال يخلونا هيك كالم ويخلونا عم نشتري ونصرف مصاري عندهم. بالريستورانتس بحطوا لنا ميوزك كمان كرمال to enjoy the ambience ونضلنا قاعدين. So the music is like around us every day من دون ما ننتبه لها. حتى إذا بنفوت عند الدانتست بنلاقي إنه في كتير دانتست they play هيك soft music بصوت واطي، وهيدا مش بس هيك ليسلونا، لأنه it is proven إنه في عندها effect soothing effect. قد ايه فينا ناس بيروحوا anxious عند الدنتست بس هونيك بيروقوا على الميوزك. حتى بعض السيرجنز يعني في جراحين بيلجأوا لانهم يحطوا ميوزك هن وعم يعملوا العمليات ليروقوا حالهم ولو يروقوا المريض. الميوزك حتى في ميوزك ثيرابي، يعني بس نفوت مثلا على طوابق معينه بمستشفيات معينه طبعا بنلاقي انه في ميوزك ثيرابي. يعني الدكتور له حق يطلب مثلا لمرضى الكانسر سبيشالي والكانسر بيدياتريك بيشنتس، يعني الاطفال اللي عندهم سرطان، له حق الدكتور يطلب لهم ميوزك ثيرابي. سو بصيروا يجوا لعندهم الميوزيشنز ويعزفوا لهم ليحسنوا وضعهم الصحي والنفسي. سو اذا بدنا نحكي بالجنرال ايفكتس اوف ميوزك ما بنخلص. بس هدول هيك ان جنرال. واكيد بتجي اهميه الميوزك على النوم قد ايه كثير مهم. نحن كادلت انا بعدني عم بحكي على الجنرال بوبيوليشن ومش بس عم بحكي عن الاولاد. الميوزك اهميتها بالنوم قد ايه بتساعد السليب، اهميتها بتخفيف الانكزايتي والستريس. سو هول كلهم اذا بدك ان جنرال وان سامري يعني اهميه الميوزك ان جنرال. اوكي إذا بدنا هلا شوي هيك to go deeper into music and mental health specifically. So Sure. What can you tell us about that? So we hear a lot يعني العالم تحكي بين بعضها إنه music helps, it helps. How does it help? صح. So إذا بدك كمان رح أحكي قبل ما نفوت كتير بالديتيلز المنتل هيلث. بحب أحدد على طول على نقطة الميوزك و exposing kids to music while they are in their mom's uterus. يعني البيبي لما يكون بقلب بطن أمه بعده أهمية الميوزك عليه بتبين كتير خلال الحمل وما بعد الحمل. لما نكون عم نحكي هالقصص مش بس عم نحكي شعر وعم نألف قصص، لا عم نحكي دراسات انعملت على آلاف من البيبيز اتابعوا انشاف. على طول بالدراسات بنحط جروبس بنقسم مثلا هول البيبيز تسمعوا على الموسيقى، هول ما تسمعوا على الموسيقى.
هيدي الجروب تسمعت بكير، هيدي الجروب تسمعت بعدين، وبيصيروا يتابعوهم خلال الحمل وخلال الولادة وخلال تطورهم بالسنين المبكرة بالحياة وبعدين كمان. وفرجت إنه أهمية الميوزك عند البيبيز كتير مهمة، لدرجة إنه ببلش تعطي positive effect حتى قبل ما البيبي يبلش يسمع. يعني نحن حاسة السمع بالبيبيز بتبلش to develop بال 24 أسبوع وطلوع تقريبا. سو دراسات اثبتت انه حتى البيبي اللي عم يسمع ميوزك قبل ال 24 اسبوع، يعني منا لينك دايركتلي للسمع، عم يسمع الام اللي عم تحط ميوزك لابنها قبل ال 24 اسبوع عم بيكون في بوزيتيف افكتس عليها، يعني ان كان دايركتلي على البيبي ولا indirectly through calming the mom. كلنا بنعرف انه كمان studies showed that a calm mom بيكون اليوترس عندها calm والبيبي بيطلع calm. A stressed mom her uterus will be stressed والبيبي رح يكون stressed out. لما يسمعوا ميوزك هول البيبيز تبين اشياء كثير مهضومه، يعني كثير مهضومه قد ايه بتاثر عليهم بوزيتيفلي لهدول البيبيز. اول شيء الهارت ريت تبعهم، دقات قلبهم بتكون اوطى من البيبيز اللي ما عم يسمعوا ميوزك. بيكونوا كالمر، بيكونوا لما بس يخلقوا بيكون نومهم احسن. بيكونوا معرضين للمغص او البيبي كوليكس اقل من غيرهم. بيكون عندهم قابليه انهم يعملوا ديفلوبمنت لللانجويج سكيلز، يعني اللغه عندهم بتبلش قبل غيرهم. وبين انه عندهم on the long term cognitive effects، يعني هدول البيبيز يلي بس الام عم تحط لهم ميوزك هن بقلب بطنها عم بيكونوا اذكى من غيرهم من البيبيز، يعني وعم بيجيبوا سكورز بالامتحانات او بالوات ايفر بالسكول اذكى من غيرهم. سو هون هيدي الأهمية كمان ما بدنا ننساها، وعم بيكونوا less يعني أقل عرضة للستريس والانكزايتي والديبريشن من غيرهم من البيبيز. سو هيدي وقتها يعني so from zero music بدها تبلش from zero معنا and full of benefits، يعني بيعذبون أقل basically بس يخلقوا وبتكون الام هي عم تستفيد بنفس الوقت، يعني اذا هي حاطه ميوزك وبالشغل ريلاكسينج ميوزك اكيد. هلا في ستاديز بيقولوا انه وات ايفر ميوزك يو بوت عندها نفس الايفكت عليك، وفي كونتروفيرسي هون بهيدا الموضوع. في ستاديز بيقولوا انه لا، في certain kind of music اللي هي السوفت ميوزك هي اللي بتعمل هيدول الايفكتس. سو هون على طول بالستاديز على طول في عندنا تناقض، وذاتس واي على طول في ongoing research ليفرجي مين الصح ومين الغلط. سو اذا بدك لنرجع للمنتل هيلث، تقريبا كنا يعني we mentioned them، يلي هو اهميه الميوزك مع الانكزايتي، مع القلق والتوتر. أهمية الميوزك بأنها تخفف من الديبريشن، يعني عند الناس يلي هن عم بيعانوا من اكتئاب. نحن معودين أليكسا نستعمل هول الكلمات on daily basis، يعني بنقول إذا نحن معصبين شوي بنقول اليوم I'm depressed، أو إذا نحن شوي قلقانين على شيء ما هو شيء يعني بيومنا بنقول I'm anxious، عندي anxiety، عندي هيك. بدنا نتعلم شوي. انا هلا استطردت على الموضوع بس ما في ينفتح قدامي mental health وما فوت بهذا شوي. نستعمل كلمات بمحلها. لما نقول depression يعني اكتئاب، يعني مرض، بدنا نحترم هيدا المرض ونحترم المريض. ما بقى نستخدم هول الكلمات OCD، يعني اذا واحد غسل ايديه مرتين بيقول OCD وبيكون مبسوط عم بيقول عن حاله OCD. لا، ما بدنا نستخدم هول الكلمات لانه هول في ناس عم تتعذب من وراء هدول الكلمات. نرجع هون للميوزك، اهميتها على الديبريشن، يعني على مرض الاكتئاب. الناس اللي عم يتعالجوا من الاكتئاب بتحسن تجاوبهم مع العلاج وبتخفف فترة العلاج إذا هن عم يتعرضوا على طول لميوزك بشكل كونسيستنت. أكيد بس نقول عم يتعرضوا لميوزك مش معناتها إنه مرة بالجمعة لنقول عم يسمعوا غنية. نو بس نحكي ميوزك يعني بدها تفوت بأور ديلي روتين. يعني الصبح مع المديتيشن بدنا نسمع ميوزك، بعد الظهر بنسمع ميوزك، قبل ما ننام ميوزك، إن كان playing an instrument كمان. هون كلها هيدي
So it كلها needs مرتبطة to become a habit. يعني لازم يتعودوا إنه بدها تفوت بنظام الحياة و it يس can نظام act as البيت. a نظام البيت كمان، وهيك إنه it can act as like a preventative، يعني exactly. بتتجنب وكمان إنه بتعالج، يعني صح it acts like two things. Okay. صح. سو بس نحكي ثيرابي على طول، يعني عندنا بريفنتيف وعندنا اكيد التريتمنت يعني. والميوزك بتفوت مثل ما قلت بالتو فيزز، بتفوت Okay. بالبريفنت حتى Okay. نتجنب ان نوصل على المرض، واذا حصل المرض بتساعدنا بالتريتمنت تبعه. Yes. Okay. Nice. هلا إذا بدي فينا هيك نحكي listening to music versus playing an instrument. يعني شو الأشياء مثلا يلي عندها benefits أكتر، إنه لما يكون الولد عم بيتعلم هو يدق على آلة وهو يعمل الموسيقى، مش بس يكون عم بيسمع. رايت. سو اللي حكينا عنه هو كله in general، يعني Yes. ان كان شخص عم يتعرض للموسيقى passively يعني عم يسمع، او actively يعني he's playing an instrument. Yes. هول هن كل الايفكتس بيصيروا عند البوث. اذا بدنا نروح اكثر عند الاولاد يلي بيتعلموا على ميوزيكال انسترومنت، هون بنفوت اكثر بديتيلز، يعني بنصير بدنا نحكي عن اهميه الميوزك بالديسبلين. الديسبلين للولد مثل حياتنا روتين بحياته، كثير مهم الروتين بالديسبلين. يعني الولد لما عم يعرف انه انا عندي بهيدا النهار ميوزك لسن، عنده مثلا واجبات معينه تجاه هيدا اللسن بده يعمله، بده يحضر، هيدا كلها it's very good من باب الديسبلين والروتين in general. و playing the instrument itself بتحسن كتير مجالات بعقل الولد. على المنتل هيلث حكينا رح تخفف له anxiety وتظبط له المود، تظبط له السليب وتخفف ستريس. على الكوجنيتيف ايفكت تبين انه الكيدز يلي بيلعبوا انسترومنتس اذكى من غيرهم رح يطلعوا. وعلى كبر بينوا انه هيدول الكيدز عم بيجيبوا سكورز اعلى من غيرهم بالسات اكزام، يعني عم بيكونوا اقوى من غيرهم بالماث، عم بيكونوا اقوى من غيرهم بالانجلش وباللانجوج. وهيدول الكيدز عندهم لانجوج سكيلز وسوشيال سكيلز اقوى من غيرهم. الميوزك بتخلينا يعني playing a musical instrument بتخلي الشخص يستعمل both parts of the brain، ويصير الانتركونكشن عندهم كتير اسرع من غيرهم. بيصير السوشيال سكيلز ديفلوبمنت كمان اسرع من غيرهم، واذكى من غيرهم بالسولفينج السمبل بروبلمز بالحياه. سو اذا بدنا نحكي هولي على الانتلكتشوال البارت، هدول اهم شيء بالنسبه للكيدز. هلا كمان في دراسه فرجت انه صح كل ما بكرنا لانه نبلش الانسترومنت كل ما احسن، بس كمان حتى الاشخاص اللي بلشوا playing an instrument بالadolescence years يعني later on كمان استفادوا، وتبين انه في عنا long term effect, positive effect of playing an instrument on our brains, on our mental health and our bodies in general. اوكي حلو. نحن هيك يعني وقتها يسألونا مثلا أي عمر أحسن الواحد يبلش موسيقى صغير. هلا أكيد في قبل ما يبلشوا instrument في بيكونوا بيعملوا إيفاي مثلا، ببلشوا يعودون، بعدين ببلشوا around 6 7 in general. وفي عالم بيصيروا إنه إذا صرنا 12 أو 13 أو 14 إنه كأنه بيصيروا عم بيفكروا إنه it's too late، إنه كان لازم نبلش، وخصوصا لأنه رفقاتهم يعني اللي بيكونوا من عمرهم بيكونوا مبلشين من قبل. سو بيصيروا يقولوا انه اكيد ما رح يصير انه هالقد شاطره او شاطر، وانه ما رح يمشي الحال. بس في اشياء انه when you start later كمان انه they pick up quicker، يعني بيفهموا الكونسبتس تبع الميوزك اسرع من مثلا حدا بلش عمره 6 سنين. سو في مثل اشياء that balance each other تيرجعوا يفوتوا. هلا اكيد مثلا لما يكونوا اصغر they grasp the technique أسرع من لما يكونوا أكبر، لأنه بيكونوا بعدهم their body is still forming, their muscles are still forming، فإنه it's better. بس بيكون ال understanding أضعف من لما يكونوا أكبر. So
That's why this is a good chance كمان to say that إنه there's never يعني ما في a right age to do that. for music. Exactly. قد ايه بنشوف ناس تعلموا على كبر يعني حتى الادلتس عم نحكي. Exactly. We have a lot of students. وأكبر مشكلة عند adults, so that's why we're gonna do كمان more lives about that هي إنه they are afraid to start. يعني this is the biggest challenge they have. ويمكن this is the advantage for kids لأنه usually their parents push them. So بيحطوهم أهلهم بهالactivity عادة أو إذا مش الأهل يعني حدا قريب. فحتى لو الولد منه عارف شو بده بيكون يعني خلص حدا وجهه. بينما when you're an adult يعني قليل لحدا to push you أو to put you in this activity. فبتحسي في كتير resistance وإلا لما يبلشوا بيكونوا كتير مبسوطين يعني. this is a bit of insights from our side. هون خلينا let's grasp the opportunity to say إنه على طول do what you are afraid of doing. Yes. يعني شو بتخافوا تعملوا وشو عبالكم تعملوا خايفين منه من زمان اعملوه. never too late and nobody will judge you يعني. وأهم شيء don't compare yourself to others. يعني يمكن صح نفوت على كلاس يكون في معنا ناس أصغر مننا بكتير ويكونوا better than us بس إنه ما بدنا ننسى إنه نحن كمان we have developed other skills over the past years بس ما نحرم حالنا من شيء نحن exactly. هيدي بكل الدومينز مش بس بالميوزك إن كان بالميوزك ولا بالسبورتس our brains are like way more elastic than نحن قد ايه بنفكر يعني فيهم يستوعبوا اشياء كثيره حتى لو على كبر اكثر من نحن بنكون على طول نحن we tend to underestimate our brains بس هو الحقيقه عكسها كليا. وهيك I want to ask you something شوي مش كنا محضرين بس as your experience with families with parents and kids يعني ال relation between them we face a lot of issues with مثلا parents when they don't know if they're pushing too much their kids to do an activity or they should step out. وبيصيروا منهم عارفين حالهم قديش لازم يكون هالinvolvement إذا لازم يركزوا to educate their kids إنه there are some benefits لأن كمان الأولاد أوقات يعني بيعندوا مثلا أو بيقولوا ما بدي أو هيك. what's your advice, what's your insight about that يعني for music and also other activities وقت يكون في هيك what to do. This is a very important question لأنه especially هلا recently بنشوف قديش نحن عم نعاني من هذا الموضوع. the golden rule أول شيء إنه الكيد الchild in general he needs his space يعني not to overwhelm them. مش كل شيء نحن عبالنا نعمله كنا نحن وصغار وأهلنا ما عملوا لنا إياه أو عبالنا نعمله نحن كبار بس ما عندنا وقت. we go and push our kids يلا go basketball بكرة تنس. قديش عم نشوف هلا أهل they are overwhelming their kids. ما عم بيكون عندهم وقت for their free play for their وما ننسى إنه الفري تايم والزهق هن أهم عامل للكرياتيفيتي. صح الميوزك بتزيد كمان هيدي نسيت أولى بتزيد الكرياتيفيتي عند الكيدز بس الفري بلاي والزهق هن أهم عوامل عند الأولاد لأنهم to be creative to enjoy themselves to develop their motor and cognitive skills. So قديش بدنا نعمل هيدا it depends على كل عمر معين. بكل عمر الولد بيقدر يستوعب مثلا activity معينة بوقت معين غير يعني الولد اللي عمره 7 سنين ما في يقارنه بولد عمره 16 سنة وكون عم باخدهم مثلا هو إذا أنا هيدي بتصير كتير عند العيال اللي عندهم أكتر من ولد كرمال their convenience بتلاقيهم عم بيوصلون على المحلات بنفس الوقت. يعني أنا عم باخد ابني لنقول اللي عمره 7 سنين وابني اللي عمره 12 سنة على نفس الاكتيفيتيز بنفس الوقت عم بيروحوا نفس الديوريشن اوف تايم which is wrong. على طول it's good to counsel and to ask the coaches لانه هن اللي اكثر ناس مدربين يعني اكثر مني بهيدا الموضوع انه الكوتش هو اللي بيعرف يحدد قد ايه. هلا اوكي في ناس بيكونوا كثير ماتيريالستيك وبيصيروا تبوش يعني في ناس بيقولوا لك ايه جيب الولد وما بيأثر وعمره 3 سنين بعلمه تنس. لا الاهل لازم يكونوا كمان شوي هيك aware to read about it. قديش عمره ابني بفوت بقرا بفتش بستشير الكوتش اذا ما اقتنعت بستشير اكثر من شخص بس
أهم شيء to keep in mind إنه not to overwhelm the child. يعني بده يكون عنده وقته الفراغ يلي ما عنده شيء فيه، ويكون هيدا كتير abundant بالأسبوع. ما ننسى إنه في سكول كمان من الصبح لبعد الظهر بيجوا بدهم يروحوا كل يوم activity. This is not acceptable. يعني مثلا أنا ممكن أقول على عمر 7 ل 8 سنين it's more than enough to put them in one activity like once per week. ما فينا نروح لهم كل وقتهم هيك ونضغطهم، لانه في ستاديز حتى فرجوا انه الكيدز يلي بفوتوا ب more than one activity قبل عمر 13 سنه، فرجوا انه هول are more likely to withdraw بس يكبروا. يعني ما بيكفوا. يعني قد ايه بنشوف ناس بيكونوا فاتوا بشيء وبلش يلقطوا السكيلز، بس ترجع الموضوع لإلهم، انه الخيار لإلهم، بتلاقيهم خلص زهقوا ووقفوا ونسيوها لهيدي السكيل. سو بدنا نكون نحن شوي هيك وايز as parents، وعلى طول على طول على طول لا نستحي ولا نتردد انه نسال دكتور، نسال ثيرابيست، نسال الكوتش، نسال الميوزك تيتشرز. على طول لنكمل الموضوع مع الاولاد بدنا نكون نحن كمان حشريه ونسال عن المواضيع. صح. ونحن يعني زيادة عن music as an activity, what's different is that you need to practice at home. So this is something ما بنلاقيه كتير common. يعني وقت تروحي على a group class, let's say it's once per week you go, there's a group, the spotlight is not on you as a kid. يعني when it comes to music you have a responsibility. يعني بيوصل الولد على الصف هو والأستاذ أو الأستاذة، فإذا منه مرن إذا منه مكن بتخلق عندهم a certain fear. يعني بيصيروا انه بيفكروا انه هن they lack، وبيصير في سايكل انه انا بالصف ما عم بكون منيح، ما عندي my motivation، ما بتمرن بالبيت. it gets worse and worse and worse. ومع الدور الاهل بهيدا الشيء اللي مش كل الاهل بيشوفوا كمان يعني هالسيتويشن، مشان هيك عم بستفيد واحكي عن هالموضوع. انه اوقات الاولاد they don't realize that this is the cycle, that they are not enjoying it, not because they don't like the instrument or they don't like music, but because they are not building this habit of maybe practicing 10 minutes per day and becoming better and better and better. And we cannot do this judgment and take the decision that okay اليوم رح اوعى ورح اعمل 10 minutes او اليوم فبهالاشياء كمان مثل ما بتقولي انه the parents need to be very attentive. يعني they have to be involved. yes مش بس انه نكون نحن عم نحط ابننا بالاكتيفيتي او بالكلاس لنكون نحن عم نقضي وقت. اوكي اكيد we need our time وبنستفيد لما يكون هو بالكلاس، بس we have to be involved. مثل حيلا شيء نحن عم نعلمهم عليه. واكيد ما ننسى انه الميوزك it enhances the self esteem عند الكيدز، وهيدي وحده من اللونج لاستنج امباكتس تبع الميوزك. يعني بس نحكي لونج لاستنج يعني عم نحكي على 50 سنه. يعني من هو ولد لصار عمره 50 سنه، الدراسه مثلا تبعتهم وشافت انه هن عندهم better attention، بيسمعوا احسن، بيتواصلوا احسن، بيحفظوا اسرع، عندهم social skills ومانرز احسن من غيرهم. وحتى الموتور سكيلز للكيدز اللي بيكونوا عم يتعلموا على instruments they develop motor skills اسرع من غيرهم، لانه بالنهايه عم يستخدموا ايديهم بمعظم الاوقات. سو البنفيتس يعني اذا بدنا هلا نفكر بضلوا يجي بينحكى عن اكثر من حتى حكيت قبل عن the discipline. و this is I think what إنه أكيد all activities and sports كل وحدة عندها البنفيتس تبعها، بس أنا I'm biased for music ف that's what comes first to my mind. هي يعني لأنه it needs practice and commitment and it forces you to have it as a habit. كتير يعني it stays with you. يعني we see it and with musicians و me being a musician myself إنه بصير عندك فكرة شو يعني بدي أعمل وقت لشغلة شو يعني and it teaches you also patience. This is very important لأنه هلا خصوصي kids are used to getting everything quick. يعني
right. في اب ما حبوها بيمحوها، فتنا دقيقتين شفنا هذا هرنا. Music is becoming more challenging for them because the rewards are long term. يعني ولا تلميذ رح يروح على صف وبعد الصف يحس انه عمل انجاز. رح يحس انه اوكي تعلمت نوت، بس اذا متوقع انه يعني ما رح تكون هينة، ما رح يكون دق الغنية اللي بحبها، أو ما رح يكون عامل something big. It's very short milestones until you get to where you want to get. it teaches you إنه أوكي بدي أشتغل على حالي، بدي وقت الشغلة لأقدر أوصل له. So this is هيك something كمان I think that is very important for kids, seeing kids nowadays. Yes. ومش بس كده صراحة، يعني نحن كمان هيك صرنا. نحن everything is being like هيك easy available for us. So بطلنا نعذب حالنا كتير، يعني مثل ما عم sharing your thoughts. وكمان it causes a problem for the teachers as well, for the music teachers، لأنه they feel like they want to make it easier for the kid so that the kid likes music, but at the same time يعني you can't go below a level of easy with music. يعني if you simplify it too much or if you go too easy on the kid، يعني there are ways, and this is what teachers work on, إنه how to motivate the kid and keep him happy while يعني transferring the idea of the thoughts to the kid. إنه يعني دورهم يعلموه للولد إنه صعبة، إنه الموسيقى صعبة، رح تاخد معك وقت، وعم تعمل شغل كتير حلو we're very proud of you، بس you need to know that it's gonna take time for you to reap the benefits. So yeah. And itself will teach patience مثل ما قلتي. Yeah. Yeah. So we have a question, you know, how does it affect the academic performance? If you want, you can answer that and we can wrap up the live. Yeah, sure. So مثل ما حكينا قبل عن academic performance, it improves the attentiveness. So بيكونوا أكتر عندهم attention من غيرهم، والattention span حتى، يعني فيهم يركزوا على موضوع معين أكتر من غيرهم من الأولاد. It improves the cognitive skills بالبرين، لأنه it involves multiple areas of the brain. So بيصير عندهم حتى الاناليسز أسرع من غيرهم، وبتترجم هيدي بانهم they score higher بالاكزامز. اكيد نحن على طول ما بنحب نركز انه الاكزام هو اللي يعطينا انه الريل ايفالويشن، بس انه في ستاديز فرجوا انه they score higher بالاكزامز. باللانجوج they develop the language اسرع من غيرهم، وحتى على long term مثل ما قلنا بيكونوا اقوى من غيرهم بالسوشيال والانتراكتيف سكيلز. هدول كلهم بدهم ياثروا على الاكاديميك بيرفورمانس، ان كان بالطفوله ولا later on بالادolescence ولا بالادلت لايف. it's a long lasting effect. وكمان يعني زيادة عنهم الديسبلين والتايم مانجمنت، بحس بيأثر على درسهم. يعني بيعرفوا عندي هالوقت to practice this time to study. It puts هيك order that helps them كمان in school or whatever they're studying in the environment إنه التركيز they are in. And they become more creative. Yeah. So كلهم هول مع بعضهم they will definitely improve. Yeah. Yeah. Amazing. طيب, thank you so much, Anjad. I'm very happy that we're talking about this. I really hope someone's gonna benefit from what we're saying and change something small يمكن in their routines or in their lives, or يمكن how they see music and its importance. It was lovely having you. Yeah. You want to say? Thank you. I wanted to share a saying for Plato. Yeah. عن لنشوف قديش هي قديمه هيدا الايفكت تبع ميوزك. هيك I came across it. بيقول I would teach children music, physics and philosophy, but most importantly music, for the patterns in music and all the arts are the keys to learning. يعني الباترنز يلي بنتعلمها، وهون كمان خليني ارجع اذكر انه بالباترن تبع الميوزك والميوزك اللي فيها رhythm وبيتس، لما الولد يصير يتعلمهم بصير اقوى بالماثماتيكال سكيلز.
so it's all related to physics and music. So هيك بهيدي خلينا نختم Yes. So to say إنه مش أشعار بس it's no مش بس proven. Yeah. في كتير people who explained the cases انعملت واليوم we got lucky that you explained everything to us. So thank you so much. Thank you. We'll talk soon. وأكيد if anyone has any questions later on, you can send them to us and we can help. And if there are also other topics كمان that you might be interested in knowing, share it with us and we can cover them. Hope to see you soon. Thank you again. Welcome. Have a nice evening. Thank you. You too. Thank Bye. you.